السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم باش نعملوا مع بعضنا القديد. déjà انا راني بيته في الماء والملح البارح، شرمولة كما تقولوا، وبعد اليوم هاني صفيته presque من الماء ونعمل فيه. هو déjà انا عامله فيه الخطوط هذيك، لكن اذا كان شفت بلاصة نعمل contrôle، يعني اذا كان شفت بلاصة نولي نزيد نجرحها باش تدخل فيها الفاحات. حطيت بسباس مرحي، وكيف كيف باش نحط التابل. هاك الكمية ماهيش برشا خاطر déjà قليله. هذايا راني نشيحو ونحطه في ال congélateur، ما نحطوش في الزيت. ونحط كمية متاع ملح قليله زاده، ما تنساوش اللي احنا بيتناه في الماء والملح، وفلفل اكحل وكركم ونعناع. هذوما الفاحات اللي انا حطيتهم، ما نحبش نزيد اكثر باش ما تقويش المطعم والريحه ما تقويش. Donc هذوما هما اللي حطيتهم: نعناع، كركم، فلفل اكحل، ملح، تابل وكهو. هذوما هما généralement اللي حطيتهم. ندخل فيهم لفحات بالقدا ونقعد نحك فيهم، وكان شفتوني في شكل V، قصيته في شكل V باش نجم ننشره في الشريطة، وبعد نقصه ونخبيه في ال congélateur. هذا هو القديد متاعنا العام السنة.